سيدي حسن، ما حكم الشرع يضع العطور أثناء الصيام في شهر رمضان؟ العطور ينقسم إلى قسمين: إلى ما له جسم يتحلل منه شيء، وذلك بحال العود والجاوي وما إلى ذلك من هذه الأمور، فهذا إذا فعله نهارا فإنه يفسد الصيام، لأن هذاك الدخان يتحلل منه شيء ويصل إلى المعدة وهو من مفسدات الصيام. أما الطيب الذي لا جسم له، وهو الطيب اللي يكون ديال الريحة ولا ديال المسك ولا غير ذلك، فهذا مكروه لأنه يهيج الإنسان ويثير الشهوة، وبالتالي لا ينبغي الإنسان أن يكثر منه سواء كان رجل أو كان امرأة، فينبغي الابتعاد عن هذه المسائل. الحمد لله المسلم راه كيغتسل وكيتوضا وكيصلي، فهو نظيف دائما وأبدا، لا يحتاج إلى يعني مثلا تهيج الأرواح والنفوس بهذه الروائح من رجل أو من امرأة.